السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا طلاب سينيور 3. معاكم مستر مصطفى السيد the English teacher for the senior stages. النهاردة إن شاء الله هديكم سيشن خفيفة ظريفة. انت طبعا بدأنا السنة مع بعض، خدنا Unit 1 على 2 sessions، Unit 2 على 2 sessions، فخدنا 4 sessions كان فيهم homework حوالي 1000 سؤال. حضرتك حليت في أول 2 units حوالي 1000 سؤال homework بالاكسرسايزز اللي احنا حليناها مع بعض. طبعا دي كميه محترمه جدا. حليت على جرامر يونت 1 223 سؤال هوم ورك، وكنا حالين 50 سؤال مع بعض. وعلى فوكاب يونت 1 260 سؤال هوم ورك، اكتر من 500 سؤال. جرامر وفوكاب يونت 2 حوالي برضو 500 سؤال واكتر، فانت حلل اكتر من 1000 سؤال على اول 2 يونتس. احنا اتفقنا باذن الله ان بعد يونت 3 كده احنا خلصنا ربع المنهج، لسه مش خلصنا ربع المنهج، نكون حلينا باذن الله 1500 سؤال. بس قبل ما ادخل في يونت 3 اساسا انا عامل لك النهارده ريفيجن على يونت 1 و 2، لان 2 يونتس طوال، الجرامر بتاعهم اوفرلابنج، داخل في بعضه. ناس كتير واولياء امور ياما كلمونا يا جماعه واحده واحده، تمام، الهوم ورك ياما، انا عملت لك حاجات ياما عشان اقدر اساعدك. يعني ايه الموضوع ودي. اولا بعد كده مفيش، قلت لك قبل كده في الفيديوز اللي فاتت، مفيش هوم ورك ارفع كله، يعني مش هعمل الهوم ورك كله وارجع ارفعه على المنصه كله. انت حليت 500 سؤال، 1000 سؤال، 200 سؤال، انا هختار منهم عشوائي كده 20 سؤال مثلا. طب ليه عشوائي مش بالترتيب؟ عشان اضمن انك انت حليته كله. حتى لو انت طالب اونلاين، انا طالب السنتر بشوف بعيني، غير ان انت بترفع على المنصه. طب لو انا طالب اونلاين، ما انت من حقك اتابعك، تمام. فانا هختار 20 سؤال عشوائي، دول بس تحلهم من البوكلت بتاعك. بعد مش هياخدوا منك بقى 5 دقايق طبعا، لان سؤال نمبر 1 A، سؤال نمبر 17 C كده، ف 20 سؤال كده بس كل ويك. بمجرد ما تنقلهم من البوكلت بتاعك بعد ما تعمل الهوم ورك، حصه الحل تتفتح. فكده حته ان في وقت بيضيع في نقل الهوم ورك تاني، انا كده قضيت لك عليه، هم 5 minutes. حته تانية، انا النهارده جايب لك الشيت ده، لو انت طالب اونلاين عايز تنزل تستلمه من السنتر براحتك، عايز تطبعه براحتك، اسيستنس يبعته لك PDF. لو انت طالب سنتر هتاخده وانت داخل باذن الله. لو انت طالب سنتر والحصه دي فاتتك فانت بتعوضها، باخده من الاسيستنت المره اللي بعدها، تمام. عملت لك سيشن ريفيجن على 1 و 2، هنحل على 1 و 2، هنحل كام سؤال على 1 و 2 وكام امتحان على 1 و 2، تمام. علشان خاطر دول 2 يونتس طويله وبيسكس ليونتس تانية كتير، وانا عارف ان انت بتحب الحل لان انت اتعودت الحمد لله عليه. على فكره 2 يونتس حلينا اكتر من 1000 سؤال، فبانتهاء ال 12 يونتس ان ربنا سبحانه وتعالى ادانا عمر احل معاك 6000 سؤال، انت باذن الله هتقفل، يعني باذن الله مش هتكون شايل هم الماده دي، تمام. يلا بينا نتوكل على الله. يلا بينا، تعالوا نبدا الاول بالتست. حاطط لك امتحانين على يونت 1 و 2. تعال نبدأ بالتست. الكويستشن الأول بيقول We are to vote in the elections as we are adults. We are the right, we are right, we are a right, we are right. Rights يعني حقوق، ما ينفعش نقول احنا حقوق. We are the right، احنا الصح، ما ينفعش نقول احنا الصح. We are a right، احنا حق. We are right يعني من حقنا to vote in the elections، نصوت في الانتخابات، as we are adults، لأننا adults بالغين أو راشدين. بمناسبة كلمة elections، انتخابات،
اكتب عندك انه مرشح يعني candidate. عايز حصيلة الفوكاب تزيد وتراجع الفوكاب اللي ممكن تكون ناسيه. وكانديديت مش مرشح في الالكشنز في الانتخابات بس، مرشح لأي بوست منصب. وكلمة adult يعني بالغ أو راشد بتساوي adolescent. اكتبها، اللي الانتونيم عكسها teenager مراهق. Question number 2. We have to vote in the elections as we are adults. احنا عندنا، يبقى عندنا الحق. We have the right. طب ليه مش we have a right؟ A right indefinite غير معرفة. احنا عندنا حق وخلاص، لكن حق التصويت في الانتخاب something specific and definite، شيء محدد ومعرف. لازم ناخد الdefinite article أداة التعريف the. بعد كده بيقول لك burning rice، قلنا قش الرز اسمه rice straw can produce a natural fuel، بينتج وقود طبيعي which can be used to generate electricity، يستخدم لتوليد الكهرباء. STEM schools، مدارس STEM give students، بتدي الطلبة the confidence، الثقة to and defy prejudice، بتدي الطلبة الثقة to innovate، الثقة على الابتكار وتحدي الانحياز. وprejudice الانحياز قلنا equals بتساوي bias منحاز. طب question number 5. The dealer takes 20% on the sales he makes. الديلر بياخد 20% ايه؟ كوميشن، عمولة على المبيعات اللي بيعملها. وخلي بالك كلمة سيل بتاخد ميك مش دو. make sale، make a sales، make sales يعمل مبيعات. The United States Open، Wimbledon French Open and the Australian Open، كل دي competitions، بطولات، are called Grand Slam، كبرى البطولات. والبطولة الكومبيتيشن يا جماعة اللي ليها كذا ليفل، كذا مرحلة، دوري مثلا، اسمها تورنمنت. اكتبها tournament DM. Question number 7. A is a competition where there are a number of people competing to win a contest. Subhanallah. Tournament. دي بطولة فيها عدد من الناس compete يعني بتتنافس. Question number 8. In an interview after the match, she said she was proud. الادجكتيف الصفة proud اللي جاية من النون pride الفخر. proud بتاخد البريبوزيشن حرف الجر of. proud of what she had achieved، فخورة باللي حققته. Some students، بعض الطلاب need more than others at school. بعض الطلاب بتحتاج ايه؟ اكتر من زمايلها في المدرسة. بتحتاج encouragement، شجاعة، اللي جاية من الفيرب encourage، يشجع. واكتب ان انتونيم عكس discourage encourage discourage، يحبط، يقلل من عزيمتك. زي ما في شوية طلبة في الثانوية العامة كده يقعد يبخ روح سلبية، انا ما ذاكرتش، انا ضايع، انا متدمر، وبعد كده يقول لك الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. طب اسكندرية الأول على العالم. Patience، الصبر is the most important for a teacher. The most important quality، أهم صفة للتيتشر.
As soon as I went to school بمجرد ان رحت المدرسة I realized أدركت that I my work had lost. طبعا هنا يا جماعة sentence واحدة فيها two actions in the past and there is a time gap between them. جملة فيها حدثين في الماضي ما بينهم فجوة. الأكشن الأولاني إن هو نسى الهوم ورك، التاني وصل المدرسة. أكيد ما بينهم جاب. الأكشن الأول past perfect لأن نساه في البيت، والتاني simple. He need much sleep but he does now. يبقى هو ما كانش بيحتاج، ما كانش متعود. didn't used to need much sleep but he does now. بقى بيحتاج دلوقتي. بعد كده while football he fell down. طبعا يا جماعة أنا عندي sentence فيها two actions. وتاني جملة بدأ بسبجكت. والتو actions ليهم one subject لأن اللي كان بيلعب هو اللي وقع. فممكن أحذف السبجكت وأحط ing while playing football. أحط gerund زي ما اتفقنا. My last email الإيميل الأخير to 6 of my friends before the light went out. الإيميل اتبعت الأول وبعدها النور راح. الأكشن التاني past simple على طول. طب الأولاني perfect بس الإيميل بعت ولا اتبعت؟ اتبعت. يبقى my last email had been sent. الفور answers فيهم مشكلة، المفروض دي sent. had been sent. معلش دي غلطة عشان الأولى past perfect و passive في نفس الوقت. Question number 15. She said she's such a fast course and the heat. هي قالت ان هي ما كانتش متعودة على الملاعب السريعة دي ودرجة الحرارة العالية. يبقى didn't used to. منى into the first yesterday morning. طبعا trekking يعني مشي، كانت بتتمشى. طب انا عندي اكشن واحد started and finished in the past has no effect on the present. بدأ وانتهى في الباست وملوش تأثير على البريزنت وليه specific time in the past. يبقى past simple trekked. طب ليه ما اعتبروش long action واقول was trekking؟ لو كانت موجودة كانت تنفع، عشان كده غلطها، عملها غلط وعملها where. ما ينفعش اقول منى where. يعني لو was trekking موجودة كانت هتبقى الإجابة B ودي صح؟ We were doing our homework while our little brother was watching TV. اهو long action اهو حصل اثناء long action تاني اهو. الاتنين past continuous اهم. Two actions happened in parallel in the past at the same time. حدثين حصلوا بشكل متوازي في الماضي في وقت واحد وانا نايم وكان بيشتغل. Two long actions حدثين طوال. وانا بسمع ميوزك هي كانت بتطبخ، وانا بذاكر هي كانت بتتفرج على التي في. الاتنين past continuous. بس ملىء ده of the two sisters. the youngest. ينفع اقول the youngest of the two؟ الأصغر. She's not as her mother. She's not so beautiful as her mother. أصلي قلت لو as adjective as جت في جملة negative ممكن استبدل as بسو. Of all the players وسط من بين كل اللعيبة I like محمد صلاح. السؤال ده برضو ناقصه هنا the best. يلا بينا نشوف ال reading comprehension passage بتاعت أول exam.
بيقول لك do you remember when the telephone used to be a simple receiver connected by a wire to the wall؟ فاكر التليفون ابو سلك الارضي بتاع زمان اللي موجود في كل البيوت عشان ندخل الواي فاي لغايه دلوقتي، بس زمان ما كانش بزراير كده، كان بقرص اقعد الف كده لغايه لما اتصل بحد ساعه. And all you used it for was to make a phone call. كان كل استخدامات التليفون اننا نتصل بالناس. Today new technology has changed the telephone and what people used it for. التكنولوجيا غيرت التليفون واستخداماته. Using computers and now is technology. In technology has given us fast connections and clearer conversations over the telephone. لما الكمبيوتر دخل التكنولوجيا ودخل وسائل الاتصال بالذات، بقى عندنا محادثات أوضح من خلال التليفون، والمحادثات بقى فيها خصائص تانية غير إننا نسمع بعض بس. Nowadays people use telephones to do their banking. المعاملات البنكية ممكن من خلال موبايلك. To rent videos، تأجر فيديو. And to buy things، تشتري حاجات اونلاين. طبعا البنات فاهمة الموضوع ده كويس وخربة الدنيا. People now can send letters and documents. ممكن نبعت خطابات وثائق through phone lines by fax. And new systems has been invented for sending video pictures over the telephone. وممكن نبعت فيديوهات بالتليفون لبعض. بيقول لحضرتك the most recent invention، أحدث اختراع about telephones that you do not need to be at home. إن أنت مش لازم نبقى في البيت. الموبايل، طبعا القطعة دي بتتكلم عن اختراع الموبايل، يعني بقى لها 20 سنة. Or at the office to use the telephone anymore. There are now mobile phones. الله أكبر، بقى عندنا موبايلات which have no wires. الموبايل ده ما فيهوش سلك يا جماعة. You can carry one in your pocket or keep it in your car. حطه في جيبك، في العربية. يا سلام. A call from a mobile phone travels along radio waves to stations different places. وانا في الميدل بقى، وانا في الاعدادي، اللي كان معاه موبايل ده من اغنى اغنياء القوم، لانه معاه مش بابا معاه، ده هو معاه موبايل. ده جامد جدا، ده امبراطور. From there the radio signal is connected to the regular phone system. With mobile phone anyone can drive and talk, can also drive and phone. ممكن اسوق وانا بتكلم في التليفون، يعني ده حاجة جامدة. This means less wasted. مش بنضيع وقت، هو اصلا اساس ان الوقت بيضيع. ده انت بتتشيك الواتساب في ساعة، بتتشيك الفيسبوك في ساعة. تمام. So remember next time you are at the beach وانت على الشاطئ or riding your bicycle او راكب عجلتك، there might be a call for you. ممكن تجيلك مكالمة ترد على الشاطئ عادي. طبعا دي من جيلي انا، ملكوش دعوة انتوا، انا اسف يعني. There are uses of the telephone in the passage. الاسئلة دي رخمة لانه بيسألك على عدد شيء تم ذكره في القطعة. تعال نعد كام يوز، كام استخدام. تمام. عشان ده غلبان بيقول لك ان الموبايل ما بيضيعش وقت. ده انت لو شفت ستوري ولا ستيتس، خصوصا البنات، لواحده من صحابها وما ردتش وقالت لها ستانينج وبيوتيفول واشطر كتكوته واحلى جميله، يتخاصموا ويتعاتبوا تشات ساعه تانية على الموبايل. المهم مش هنذاكر. تمام. تعال نشوفوا فيه كام يوز، استخدام للموبايل. طبعا بنتكلم فيه. دي قالها، دي نمبر 1. بعد كده اداني conversation used it. banking ده number 2. rent videos number 3. buy things number 4. send letters and documents number 5. sending video pictures number 6. 6 usages اهم. بعد كده بيقول لك the best paraphrase، يعني افضل اعادة صياغة جملة تتقال بطريقة تانية. last paragraph، للباراجراف الاخير، ان انت بقى يجيلك مكالمة في اي حتة والكلام ده. the most recent invention in the is the computer. mobile phones are available everywhere. The telephone is a simple receiver connected by a wire.
with a mobile phone anyone who can dive and talk. دي طبعا drive مش dive، بس مش هي دي. الموبايل phones available everywhere عشان قال على البيتش أو وانت ساي أو في أي مكان. Mobile phones have no، ما بقاش فيهم wires أسلاك. People can send and receive letters and documents by، كانوا بيبعتوا زمان الجوابات والdocuments by ايه؟ by fax. فين هي اهي؟ letters and documents by fax. fax ده كان في الشركات بقى. بعد كده use the fax to send their trade documents. اللي بيستخدم الفاكس زمان كان البيزنس مان، ومش اي بيزنس مان، الكبار طبعا، لانه كان حاجه كده شبه الايميل. موبايل phones have our life. طبعا facilitated سهلت، ما اقدرش اقول destroyed دمرت مع ان ده رايي، بس هنمشي طبعا على ان التكنولوجيا جميله. the word regular، كلمه regular معناها في السياق هنا معناها irregular ولا temporary ولا constant ولا continue. كلمة regular تعال ندور. regular كانت محطوطة regular phone system. I'm sorry، تعال نقرا sentence تاني كده كلها. بيقول لك from there the radio signal is connected to the regular phone system. يبقى temporary المعاصر أو المؤقت. Using mobiles us with a lot of pros، يعني مميزات، يبقى provides of، بيمدنا بمميزات كتير. تعال نشوف الباسج التاني. The village of Vestmannaeyjar، القرية بتاعت Vestmannaeyjar دي يا جماعة is the far northern country of Iceland، أقصى شمال أيسلندا، بلاد التلج في شمال أوروبا. As bright and clean and up to date as any American or Canadian suburb. طبعا هي مدينة نظيفة حديثة زي أي مدينة أمريكية أو كندية. suburb يعني ضاحية، بيقولوا القاهرة كبرى وضواحيها أحيائها، زي أي حي من الأحياء الأمريكية أو الكندية. It's located on the island of Himei. موجودة القرية دي على جزيرة اسمها جزيرة هيماي just off the mainland، جنب الأرض الأساسية لدولة أيسلندا. On January night in 1973, however, householders were shocked. صحاب الوطن ده اتصدموا from their sleep. In some backyards, red hot liquid was spurting from the ground. بيبصوا كده لقوا في بعض منزل من المنازل سائل سخن لونه أحمر طالع من الأرض. flaming sky rockets، وفي sky rockets shot up and over the houses، بيتضرب بقى زي ايه صواريخ كده، بيطلع شرارة كده في السماء. The island's volcano، ايه اللي حصل؟ طلع فيه بركان اسمه هيلجافيل. البركان ده كان silent، خامد for 7000 years، بقاله 7000 سنة، was violently erupting، بدأ يثور بشكل عنيف. Luckily لحسن الحظ the island's fishing fleet was in port. الفليت يا جماعة هو الأسطول البحري للدولة. فليت، الكلمات الجديدة من فضلك دونها في سكتش المذاكرة. قلت لك تجيب سكتش بسلك، تصرف على الثانوية العامة، بلاش بخل، تديها تديك درجات. ادي الثانوية العامة تديك درجات كده بإذن الله. اكتب فليت لو انت ما تعرفش يعني اسطول. تمام. was in port، كان في البورت المينا. تمام. لحسن الحظ and within 24 hours almost everyone was ferried يعني اتنقلوا بالمراكب to the mainland. شالوا الناس من على القرية اللي في الجزيرة، يلا بينا
على الارض عشان البركان اللي عندكم على القريه اللي نايم بقاله 7000 سنه ربنا اراد انه يثور دلوقتي. But then the agony اكتب يعني sadness حزن of the island began the earnest as in a nightmare يعني كابوس. fountains يعني نافورة. fountain يعني نافورة of burning lava نافورات من اللافا السايلة spurted بتضرب 300 feet high ارتفاع 30 قدم للأعلى. black baseball size cinders rain down and evil smelling ريحة سيئة جدا eye burning throat searing تحرق العيون والزور من الكلاودز السحب of smoke من الدخان انجاز والغازات erupted into the air and a river نهر of lava flowed بدأ يفيض down the mountain ينزل من فوق الجبل. طبعا يوم قيامة بيقوم the constant shriek of escaping steam was punctuated by ear-splitting explosions انفجارات تخلي الودان تطرش من كتر قوتها. تمام. As time went on the once pleasant village القرية اللي كانت سعيدة Vista Manijar took on a weird aspect حصل لها شيء weird يعني غريب. Its street lamps still burning against the long arctic night. بس في حاجة غريبة اللمبات بتاعت عواميد النور فضلت منورة. The town lay under a thick blanket of cinders. الأراضي اتغطت بتاعت القرية كلها من اللافا المحترقة. All that could be seen above the 10-foot black drifts were the tips of street signs. Some houses had collapsed في بيوت انهارت under the weight of cinders while others had burst into flames وبيوت ولعت as the heat ignited their oil storage tanks لأن السخونة أشعلت الأويل تانكس الخزانات بتاعت البنزين lightening the whole Lord scene. Fire continued to shoot from the mouth of the looming volcano. طبعا القرية اتدمرت. The eruption ثوران البركان continued for 6 months. 6 شهور البركان بيطلع لافا سبحان الله. Scientists and reporters arrived from around the world. كل وصل من جميع أنحاء العالم to observe the awesome natural event عشان يشوف ايه اللي حصل. But the town didn't die that easily. بس البلد ما اتدمرتش بسهولة. In July when the eruption ceased يعني stopped. The people of Hime Island returned to assess the chances of rebuilding their homes. رجعوا تاني يعيدوا بناء منازلهم and lives. They found tons of ash covering the ground. لقوا أطنان من الأش المحترق من اللي زي الرماد مغطي الأرض. The islanders are tough people. بس أصحاب القرية دي ناس أقوياء. However, accustomed to the strange متعودين على strange والviolent nature الطبيعة العنيفة الغريبة of their Arctic land. They dug out their homes. حفروا بنوا بيوت تاني. They even used the cinders to build the new roads. بنوا طرق جديدة and airport runways وممرات للمطارات. Now the new homes of Hime are warmed from water pipes heated by molten lava. وبيسخنوا بيوتهم دلوقتي استفادوا من اللافا ان هم تسخن مية تطلع درجة حرارة تدفي البيوت لان هم في منطقة متجمدة. يعني رب ضارة نافعة استفادوا من اللي حصل عشان ما يطلعوش خسرانين 100%. أول question بيقول لك الفيلج القرية دي is located on the island موجودة على جزيرة اسمها إيه؟ اللوكيشن مذكور في الأول Island of Hime أهي. تعالى نحل أول question. C. The color of the hot liquids لون الليكويد طبعا هو قال red دي سهلة. اللافا المحترقة لونها أحمر. The liquid was coming from the الليكويد ده كان بيجي منين؟ من السكاي من السماء من السي البحر الجراوند الأرض ولا الماونتنز الجبال؟
هو قال ان هي طالعة من الارض، تمام، وبتنزل عليهم كأنها نازلة من الجبل. فانت هنا هتحتار اذا كانت mountain ولا ground. تعالوا كده نبص تاني. بص spurting طالع from the ground من الأرض. ولما طلع من الأرض وصل للجبال بدأ ينزل عليهم تاني لأنه سايل. فهو كان طالع منين؟ من الجراوند. coming from the ground. The island's volcano have been inactive. البركان فضل خامد كام سنة؟ 7000 سنة. Black cinders fell that were the size of. قال لك الكور اللي كانت بتنزل عليهم ملتهبة دي كانت في حجم الفوتبول ولا الجولف بول ولا البيبلز ولا البيسبول؟ قالها وذكرها. هقول لك هي فين. بيسبول سايز. Despite the eruption، بالرغم من الثوران البركان، the buses kept running ما ذكرهاش، الراديو ما ذكرهاش، البوليس، the street lamps عمدان الإضاءة فضلت منورة. This volcanic eruption lasted for 6، فضل مستمر 6 ايه؟ days ولا months ولا hours ولا weeks؟ تعالوا نشوف. قالها برضه 6 months، 6 شهور. The underlined word كلمة ceased قلت لك معناها ended أو stopped. تعال نشوف الترانسليشن الترجمة. بيقول لك لم يمكننا التغلب على مشاكلنا الاقتصادية ما لم نزيد الإنتاج والصادرات. We can overcome، كان غلط، هي we can't. بعد كده we can't overcome our economic ولا economical problems unless we increase our production and exports. We can't overcome our economical problems unless we decrease. Decrease هنا طبعا غلط. فهنا أنا هقول economic ولا economical وإيه الفرق ما بينهم؟ economical اقتصادي بمعنى موفر. عربية اقتصادية عبوة المسحوق الاقتصادية اللي ماما بتجيبها. شخص اقتصادي يعني بيقتصد في الفلوس ويوفر، ده الايكونوميكال. اقتصادي اللي هو ما يتعلق بعلم الاقتصاد زي اقتصاد الدولة، ده ايكونوميك. مصر يا مهد الحضارة وستظل للأبد منارة للعلم والعلماء. Egypt is the birth of civilization. Birth غلط، هي birthplace. Egypt is the birthplace for غلط، هي of. Egypt is the birthplace of civilization and will not remain a lighthouse. Will not غلط، will remain for. بعد كده يا شباب، reading literature introduces us to other people's experiences and cultures very different from our own, which helps us to become more tolerant towards others. إن قراءة الأدب تعرض لنا تجارب الناس الأخرى. peoples بمعنى شعوب، الناس غلط. إن قراءة الأدب تعرض لنا تجارب الشعوب الأخرى وثقافتهم
التي تختلف عن ثقافتنا، وهذا يساعدنا أن نكون أكثر تسامحا نحو الآخرين. إن قراءة الأدب تعرض لنا تجارب الناس الأخرى. إن قراءة الأدب تعرض لنا تجارب الشعوب الأخرى وحضاراتهم. هي حضارة ولا ثقافة؟ cultures، ثقافة. يبقى 2. Education is the most important part in one's life. The kind of education one receives largely depends upon the good teacher. إن التعليم هو الجزء الأكثر أهمية في حياة الإنسان، وهذا النوع من التعليم الذي يتعلمه الفرد يعتمد بدرجة كبيرة على كمية المعلمين الجيدين. إن التعليم هو الجزء الأكثر أهمية في حياة الإنسان، وهذا النوع من التعليم الذي يتعلمه الفرد يعتمد بدرجة عظمى. إن التعليم هو الجزء الأكثر أهمية في حياة الإنسان، وهذا النوع من العلم ولا التعليم؟ من التعليم. 4. بعد كده شباب في تيست تاني أنا جايبه لسيادتك برضو. على يونت 1 و 2 هنحل تستين. التست التاني بيقول لك what is the best for a headache؟ ايه افضل علاج للهيدك؟ علاج يعني treatment، خدناها، جايه من الفيرب treat يعني يعالج. treat ليها معنى تاني يتعامل مع. ولما اقول لك on my treat يعني على حسابي، it's on my treat. The police have suspected that the man was the criminal, so he was sent to be judged. هيتحاكم فين؟ في الكورت، في المحكمة اللي ليها معنى تاني قلنا ملعب. The students الطلبة will be playing tennis، هيلعبوا تنس on number 4 this afternoon. On court في الملعب رقم 4. هنا محكمة هنا ملعب. Adam's football team is not very good. They usually lose in the first، بيخسر في أول round جولة of the competition. Doctors الأطباء keep that of all their patients so they know what illnesses they have had in the past. بيحفظوا records للpatient. record يعني تسجيل لكل الداتا، البيانات بتاعت المريض. Mayar became the first Egyptian woman to know at a match. طبعا win a match. قلنا beat يعني يهزم، earn يكسب شيء مادي like earn money to earn something materialistic like the money. gain يكسب شيء معنوي something psychological like the experience. gain experience أكسب خبرة. Our handball team can compete and beat، يقدر ينافس ويهزم the strongest teams all over the world. Muhammad Salah, the Liverpool football, have been giving her advice. Liverpool football star نجم طبعا. NASA يعني National Aeronautic Space Administration، الوكالة الدولية للملاحة الجوية وعلوم الفضاء. Named a planet after her. Recognizing يعني سمت كوكب على اسمها اعترافا ب her contribution، اسهاماتها. recognize بالزد يعني يعترف. recognize بالاس يعني يتعرف على. ياسمين's winning invention، الاختراع اللي هي فازت بيه was sparked، كانت شرارة الفكرة the need، هم احتياجهم ل cleaner water in her village، مياه نظيفة في القرية. He a prize for a drawing of an animal. He was given a prize. أعطي جائزة. Someone phoned me، واحد اتصل بيا while I was cooking، وأنا بطبخ.
while my car وعربيتي بتتصلح was being mended past continuous لأنه long action بس العربية مش بتصلح بتتصلح فالسنتنس دي passive. While my mother was doing the washing up my baby sister was looking baby sister was being looked after برضو passive يعتنى بها و past continuous. We had hardly taken the photograph. خلي بالك hardly اللي هي no sooner و hardly و scarcely و barely بس مش جاي في بداية الجملة جاي في نصها. قلنا no sooner بتاخد than hardly و scarcely و barely بياخدوا when. الجملة دي جميلة. Jana has a beautiful baby but Judy had the most beautiful baby on earth. Meher is not friendly is not so friendly as لسه قايلين لو negative ممكن استبدل as بso. Water is the expensive but the most needful of all the liquids. The less expensive الأقل في الثمن. I'm sorry the least لأن all liquids. The shorter the queue is كل الطابور ما كان أقصر تمام the service is the faster the service is كل الخدمة ما كانت أسرع. Most other metals معظم المعادن الأخرى are not as gold are not as precious as. Reading comprehension. When Charles Babbage مين Charles Babbage? A professor of mathematics at Cambridge University لما invented اخترع the first calculating machine أول آلة حاسبة in 1812 يبقى ده مخترع الآلة الحاسبة. He could hardly have imagined the situation we find ourselves today. Nearly everything we do in the modern world is helped or even controlled by computers. ما كانش فاهم ان في يوم من الايام كل حاجة هيساعدنا فيها وهيتحكم فيها الكمبيوتر. The complicated descendants of his simple machines أحفاد الجهاز البسيط اللي هو اخترعه أحفاد الآلة الحاسبة. Computers are being used to more and more extensively تستخدم بشكل أكبر in the world today. For the simple than human beings. They have much better efficient reason that they are far more memories and can store طبعا memory أكبر بتخزن huge amounts كميات ضخمة من الانفورميشن and they can do calculations in a can do 500,000 alive fraction in the time 500,000 مرة أسرع taken by a human mathematician ما ياخدها بني آدم فاهم في الماث بيعمل الحسبة الرياضية. No man sums in 1 second ما فيش حد بيحسب في لحظة but an advanced computer can. In fact computers can do many of the things we do but faster بتعمل كل اللي بنعمله بس أسرع and better وأفضل. They can pay wages ندفع بيها الأجور reserve seats نحجز كرسي في بلين طيارة كنترول نتحكم في ماشين. Mr. Wood the bank manager مدير بنك discusses some of the ways in which computers control our cash. الراجل بيقول I think most of our customers أعتقد إن معظم العملاء realize that in modern banking we can make extensive use of computer. ممكن نستخدم الكمبيوتر بشكل مكثف أكتر. They see that the codes on their checks الكود اللي بيبقى على الشيك are printed ممكن يتطبع بسبيشال way so that they can be read by a computer الكمبيوتر يقراه ويصرفه. يعني اقف قصاد الاي تي ام معايا شيك معاه حاجه معينه الكمبيوتر يقراها برنت معين يصرف لي الشيك من غير ما يكون معايا اي تي ام كارد. الراجل بيقول ممكن الكمبيوتر نعمل كل حاجه. فاكر الاعلان بتاع مدام مميكن النظام مميكن ممكن نعمل كل حاجه مميكنه.
nurse Penny Atkins ممرضة شغالة في large modern hospital قالت we use computers in a lot of medicine nowadays. الكمبيوتر دخل الطب. For instance يعني for example على سبيل المثال at the hospital where I work we can make patients appointments ممكن نخلي مواعيد المرضى through a computer which saves a lot of time. So does keeping patients records on a computer. بنسجل الحالة المرضية للمريض وتفاصيلها والعلاج اللي أخده والعمليات اللي عملها على الكمبيوتر. It also saves space because you can get so much more information. بيوفر space لأنك بتخزن معلومات أكتر onto a piece of computer tape than a piece of paper. طبعا اللي بيتخزن على الكمبيوتر عايز له 100,000 سكتش يتخزن عليه. Another advantage ميزة تانية is that anyone who wants information on a patient can get it quickly. عايزين نجيب أي معلومة بقى بنجيبها بسرعة even at the same time as someone else. You just dial مجرد إنك بتضغط على الكمبيوتر. In the past a doctor might take a patient's records away to his room. المريض بقى كان دكتور زمان ياخد السجل بتاع المريض اوضته يقعد يقراه على مهله and keep them for weeks. يقعد أسبوع يعرف إيه اللي كان عند المريض عبال ما يبدأ يكمل علاجه تاني. بيقول لك for what did Charles Babbage invent his machine. هو الراجل عمل الآلة دي ليه؟ for doing sums عشان يعمل عمليات حسابية وعمل آلة حاسبة. Why does a nurse use computer. النيرس بتستخدم ده مش كمبيوتر ها ده كمبيوتر to save space for patients for visiting a new hotel to see that the codes on their check to make patients appointments through a computer. تعمل مواعيد المرضى على الكمبيوتر. Why do we need the computer to make patients appointments. احنا بقى for reserving appointments, reserving hotels, to save effort. عموما بيوفر لنا مجهود. ايه المين ايديا للباسج. الفكرة العامة هنا ايه يا جماعة. Computers are used to more and more carelessly بإهمال لا. Computers are used to more and more extensively بشكل مكثف human beings and the computers, hospitals and the computers. What does the underline دي كلمة efficient كفء دي mean معناها ايه؟ معناها efficient برضو ولا dribble ولا cribble ولا proficient على كفاءة على كفاءة. كلمة alive معناها ايه؟ معناها living حي عايش. الباسج اللي بعدها بيقول لك what does it mean to be lucky. محظوظ. It commonly means someone who gets something valuable. المحظوظ ده بيحصل على شيء قيم without really trying من غير ما يحاول. Someone who's in the right place at the right time. واحد يوصل المكان المناسب في الوقت المناسب. The person who buys a winning lottery. واحد يشتري ورقة اليانصيب ويكسب تيكت. Or who discovers a lost painting. يكتشف لوحة ضايعة لرسام مشهور رسمها famous painter. These are lucky people. دول المحظوظ. Yet luck doesn't guarantee. الحظ لا يضمن السعادة. ممكن يكون واحد حظه حلو في حاجة بس عموما عايش تعيس. Accepting ourselves exactly as we are at this present moment provides the courage to move forward. اولا عايز تكون شجاع عشان تتحرك لقدام. اقبل نفسك بعيوبك بمميزاتك زي ما انت. Believing that all our choices in the past were the best we could have made. خليك مؤمن تماما ان اي حاجة انت زمان عملتها هي افضل حاجة لان ده اختيار الله سبحانه وتعالى قبل ما يكون اختيارك انت. Frees us from regret. ابعد عن الندم لانه بيعطلك عن انك تكمل. It also reinforces our belief that we are as good as we can be now. لأنك وانت بعيد عن الندم بتحس انك في حال كويس تقدر تكمل وانت راضي. The best preparation. أفضل تجهيز للfuture is self-acceptance. انك تقبل نفسك in the present دلوقتي. Self-acceptance قبول الذات and trust والثقة in people are the foundations. هم أساس الconfidence الثقة and courage والشجاعة. Added to action. They lead. They عايدة على مين؟ على self-acceptance تمام والtrust الثقة قبول الذات والثقة.
lead to more opportunities بيوصلوك لفرص أكتر for unexpected events لحاجات غير متوقعة which people الناس بتسميها luck that can enrich ده ممكن يغني our lives حياتنا. To be lucky عشان تكون محظوظ means that you get something good without إنك تحصل على شيء من غير effort مجهود. We best prepare أفضل تجهيز للfuture when we trust نثق ourselves في نفسنا. كلمة what does the underlined word they عايدة على مين؟ قلنا ال self acceptance will trust والثقة. Trust in people الثقة في الناس leads to unexpected events reminds us of the past means a good choice leads to confidence and courage بيوصلك للconfidence والcourage. تعالى كده نشوف الثقة في الناس. unexpected events. Okay, sorry. تعالى هنا كده. Question number 30. الانسر A مش D. بعد كده 31 a person who is a lucky person passes a final exam, breaks a record, buys a car, runs into an old friend يقابل واحد صاحبه, يشتري عربية أحدث موديل, break a record, passes a final exam. ده اسمه lucky person شخص محظوظ. طبعا هو بيقول ان الشخص المحظوظ مش اللي قابل واحد صديق قديم ينجح في الامتحان يحطم رقم قياسي يشتري عربية أحدث موديل. هو اتكلم على ان الحظ انك تحصل على شيء مادي من وجهة نظره, فاحنا هنا يبقى قصده سي. انتونيم مضاد كلمة reinforce يدعم weaken يضعف. finding a painting لو لقيت لوحة ل famous painter might make you ممكن تخليك rich وهو ده اللي اتكلم عنه. self acceptance makes us able to انك تقبل نفسك, ده معناه انك تقدر تتباهى بوست لا تفوز تكسب ولا run تجري ولا walk تمشي. هو بيقول لك لو قابلت نفسك هتقدر تكمل في حياتك وتفوز في اللي جاي. تمام. هو هنا يقصد يقول ان احنا نقدر نكمل في حياتنا, walk هنا مش معناه يمشي, معناه يكمل. تعال نشوف الترانسليشن. لقد وهب الله مصر كثيرا من المصادر الطبيعية لو أحسن استغلالها لأصبحنا من أغنى دول العالم. Allah has granted Egypt a lot of natural resources. These sources غلط, هي resources. Allah has granted Egypt a lot of natural resources that if they are well used. هنا bad, يبقى الانسر 3. إن الديمقراطية هي الوسيلة الوحيدة التي تحافظ على مستوى المواطنين. Democracy is the only means. كلمة means تمشي وسيلة ووسائل مفرد وجمع. اكتب زي series مسلسل ومسلسلات وspecies فصيلة وفصائل singular and plural مفرد وجمع. Democracy is the only means who مع العاقل, مع الانيمate ما تنفعش. which protect لا which protects يبقى الانسر 4. بعد كده بيقول لك the problem of housing forces many young people to remain unmarried. مشكلة الإسكان الجبرية غلط. تجبر مشكلة الإسكان الكثير من الشباب على أن يظلوا بلا زواج. صح. الكتاب الفعال قادر على استخلاص الأفكار المعقدة إلى لغة بسيطة وواضحة يفهمها الآخرون بسهولة. تعال نشوف. An effective writer الكاتب الناجح is able to distill complex thought and ideas into simple clear language that is quickly and easily understood by others. الكتاب غلط, هي الكاتب.
الكاتب الفعال، هنا الفاعل، قادر على استخلاص الأفكار والمعتقدات المعقدة إلى لغة بسيطة. استخلاص غلط، هي تبسيط وواضحة يفهمها الآخرون بسهولة وسرعة. الأنسر هنا دال. كده دول التو تيستس اللي عندك في الشيت. كده لسه 30 questions بتوع السيميلاريتيز والديفرنسز نحلهم مع بعض. الأسبوع ده أسبوع خفيف أهو، عشان قرصنا احنا عليكم في الأسبوعين اللي فاتوا دول، أو في الأربع حصص اللي فاتوا حليت أكتر قلنا من 1000 سؤال. فهحل معاك الشيت ده واسيبك تراجع الويك ده على يونت 1 و 2 فري يا عم هوم ورك الاسبوع ده يا عم. تمام، ادعوا لي بقى. تعال نحل الكام سؤال دول مع بعض عشان نقفل الشيت. بيقول لك when I know a time I'll go shopping. عندي connector رابط يا جماعه، وعندي sentence فيها will infinitive، يبقى لازم present simple او perfect when I have time. ما ينفعش ليه I'm having، لأن have stative verb ما بيتحطلوش ing أساس. لكن هنا when I the robbers I called the police when I saw. ليه يا عم؟ لأن الverb see one of the 5 senses and all the verbs of the 5 senses are stative verbs، ودول برضو ما بيتحطلهمش ing. grammar unit 2 قلنا 5 groups of verbs، 5 مجموعات من الأفعال ما بحطلهاش ing. أفعال البوسيشن الملكية، الفايف senses الحواس الخمسة، verb to be، psychological processes الحاجات المعنوية زي respect الاحترام و appreciate، والحاجات اللي لها علاقة بالفيلينجز والemotions زي love و like و hate. Seeing the robbers I called the police. On ing past simple. 3D cinema gives the best experience when with glasses. When seen. كان أصل الجملة when they are seen. وفي الباسيف ممكن أعمل حاجة اسمها omission شبه الإيجاز بالحذف باللغة العربية، أسيب الverb to be بس مش في أي جملة، في الجمل المركبة الطويلة اللي فيها connector زي when. When on time this medicine أهو when taken، لأن الدواء يؤخذ، الجملة passive أصلها when it's taken. When a sentence when writing أصلها when I am writing. الجملة هنا active بس فيها omission حذف، بسيب ال ing. في الباسيف لما بحذف بسيب ال pp. I was the room when the earthquake happened. I was painting the room. بعد كده I the room for 2 hours. في duration يبقى الأكشن past perfect continuous had been painting. بعد كده while he was working he often listened to music. ولا while أو when أو as he was working ولا had been working. طبعا was working مفيش duration عشان ناخد past perfect continuous. بعد كده when he in London he worked as a taxi driver. when he was لأن the verb to be stative ما ياخدش ing. he was walking to his flat. بعد كده he heard the explosion. السؤال ده بيقول لك while ولا when. أنا آسف مش when ولا when. طبعا هنا when لأن when هي اللي بيجي بعدها ال past simple. You the right to remain silent. Anything you say can be used against you in court. You have the right. لكن هنا you are right. أنت صح to tell them the truth. Sooner or later عاجلا أم عاجلا they would have known. The number of workers in this competition. A number of workers in this company أو أنا آسف absent today. بصوا يا جماعة، كلمة number لو definite معرفة
قبلها ذا الفيرب بتاعها بيكون singular. لو indefinite نكرة قبلها الفيرب بتاعها بيكون plural. بس في الحالتين بيجي plural noun، يعني a number أو the number الnoun بيبقى plural جمع، بس مع the number الفيرب singular a number الفيرب plural. I anything until she had finished talking. I didn't say anything. لكن I said nothing. النفي هنا نفي form. النفي هنا نفي meaning. ما ينفعش أقول I didn't say nothing لأن النفي إثبات. I said nothing. While TV the storm started while I was watching. لأن subject السنتنس دي مش هو subject السنتنس دي، ما ينفعش أدلته وأحط ing. While to work the car stopped working. While driving to work the car stopped working. ولا while I was driving to work the car stopped working. هنا مع ان الفاعل مش واحد بس اللي كان بيتحرك هو الكار، فممكن ادلت السبجكت واحط ing. طب ودي غلط؟ لا مش غلط، بس في وجود الحالتين الافضليه ان احط ing. I arrived at the station the train so I missed it. يبقى had left ده الاكشن الاول وفي جاب فهو he missed. When I arrived at the station the train I saw two friends during the journey. يبقى left لأن no gap فلحق القطر، فالاتنين past simple. He couldn't see the movie. ما قدرش يشوف الموفي. He had done the job. يبقى until. He couldn't see the movie. The lights had gone out. هنا as بمعنى because the lights had gone out. The holy dog الحفرة اللي هم حفروها is 2 meters deep. لكن the holy dog is 2 meters in depth. الاتنين معناهم عمقا. His writing style ستايله في الكتابة has evolved تطور over years. لكن his writing style involved تضمن using folk music. Research البحث has that eating lots of fish greatly decreases the risk. البحث proved أثبت. Scientific research البحث العلمي has improved تطور over years. Why are you so resistant to change? ضد التغيير. Why are you so insistent on a change ومصمم على التغيير? Is the government going to raise ترفع prices الأسعار؟ Are the prices هل الأسعار going to rise هترتفع؟ Are the prices going to be raised هترفع؟ He is to be the best writer in Egypt. He is considered to be. لكن he is regarded as the best writer. How much is the salesman going to you for the suit? Going to charge you. يطلب منك يدفعك. How much are you going to for the suit? Are you going to pay تدفع. They blamed the driver. لاموا السواق. تمام. For the accident ولا on the accident. تحت بيقول لك they blamed the accident. Blamed the driver for. تمام. Blamed the accident on the driver. For بيجي بعدها something. On بيجي بعدها someone. The old man and the sea. قصة ال old man and the sea ده اسم رواية was published نشرت in 1952. The old man and the sea came out
أصدرت in 1952. في وجود was الverb publish بيبنى للمجهول، بيجي passive نشر، لكن came out لا يبنى للمجهول، ملهوش passive. هو في أفعال ملهاش passive؟ تعال نلعب أنا وأنت لعبة. قتل إيه المبني للمجهول؟ قتل. ذبح ذبح. سرق سرق. طب ذهب؟ مفيش. طب انهار؟ مفيش. طب حدث؟ مفيش. في افعال اسمها الافعال اللازمه في اللغه العربيه بالانجلش intransitive verbs ملهاش passive، تتكتب active. الحادثه حصلت، the accident happened، ما بقولش was happened yesterday. تمام؟ الحادثه حصلت امبارح. الافعال الانترانسيتيف اللازمه تتكتب active عادي، تدي معنى الباسيف. هناخدها بالتفصيل في يونت 6 و8 ان شاء الله في دروس الباسيف. بس هنا في was where والبي بي ده تكوين الباسيف اللي احنا خدناه في يونت 1 العادي، يجي مع publish ما يجيش مع come out. The Old Man and the Sea in 1952 was a great success. Published. ليه؟ لأن دي كان أصلها which was published. فبعمل omission حذف شبه الإيجاز بالحذف. He had all the qualities that helped to him a great champion. He had all the qualities that helped to him as a great champion. هنا في as، هنا تانية مفيش. تمام؟ To make him a great champion, establish him as a great champion. بعد كده بيقول لك President السادات the Nobel Prize awarded منح جائزة. President سادات the Nobel Prize for Peace got حصل على I'm sorry هنا received عشان ما فيش was، تسلم جائزة نوبل. got حصل عليها. هنا was awarded منح في الباسيف. Police are offering a substantial for information. البوليس بيدي reward مكافأة مش جائزة. بصوا هنا رئيس السادات تسلم الجائزة، رئيس السادات حصل على الجائزة، منح الجائزة. في passive هنا was where والبي بي بقى دي was awarded. احنا كده خلصنا النهارده السيشن بتاعتنا، حصة خفيفة مفيش هوم ورك. راجع على 1 و 2 كويس، اديتك سبيس او تشم نفسك. احنا ماشيين تمام مش متأخرين بإذن الله. شهر 2 3 بالكتير نخلص منهجنا ونبدأ نراجع تاني. 10,000 سؤال تحلهم بإذن الله معانا السنة دي قبل ما تدخل الامتحان، عشان تحل 40 نقطة بس وتجيب بإذن الله الفول مارك زي زمايلك اللي هيتكرموا معانا إن شاء الله السنة دي. شفنا لستة التكريمات نزلت على الفيسبوك، ما شاء الله عندنا بتاع 500 طالب جايبين درجات فوق ال 45. تبارك الله، ربنا يبارك بإذن الله. والسنة دي إن شاء الله تكون أكتر، وإن شاء الله كرمكم الحفلة الجاية بتاعت السنة الجاية أكبر وأكتر من كده، ويجي لنا حد إن شاء الله زي تامر حسني وأحسن بتاع السنة دي. أشوفكم إن شاء الله على خير. السلام عليكم ورحمة الله.